والسلام على خير الأنبياء والمرسلين. أولا كنتمناو هذه الآيات البينات من القرآن الكريم اللي تتلات في هذا الملعب تكون رحمة على والدينا ووالديكم وعلى جميع موتانا وموتى المسلمين والموتى ديال الرياضيين، وكذلك كنتمناو الشفاء العاجل لكل الرياضيين ولكل المغاربة، ونتمناو الشفاء العاجل لصاحب الكرة الذهبية اللاعب الخلوق أحمد فراس. بعد قليل ناخذ السمعات ديال حد عائلة كرة القدم المغربية، الأخ عزيز بودربالة، اللي يعطينا انطلاق ديال هذه المباراة ويعطينا كلمة بهذه المناسبة. تحت قضية المدرب الحاج العربي كرة. ملي كيقوم به تبارك الله نادي كرة القدم ديال رحال خويا عبد الواحد الرائع، اللي بالمناسبة كذلك الذكرى المسيرة الخضراء ان شاء الله اللي غادي تكون. هاد النجوم اللي حاضرين معنا كنجوم ديال كرة القدم، كصحفيين، كفنانة، زعما هاد صلة الرحم اللي غادي نقوموا بها اليوم، اللي غادي نلعبوا غادي نختتموها ان شاء الله بهاد المقابلة ديال كرة القدم غادي تكون رائعة. كنتمنى باش يكون كل شيء زوين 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 ان شاء الله. شوف اليوم هذا حفل كبير بالمناسبة كبيرة ديال عيد المسيرة الخضراء، فاحنا سعداء اننا نشاركوا في هذه اللمة الكبيرة، وكنشكروا الناس المسؤولين على اللي نظموا هذا الحفل هذا والتكريم هذا، وبحضور مجموعة ديال الرياضيين الكبار وكذلك الاعلاميين والفنانه، وحنا جد سعداء وديما مغرب والصحراء مغربية. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في قناتنا فلاش راديو وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد.